عسلامة ومرحبا بكم يا جماعة ال bac maths، يا رب ان شاء الله تكونوا بخير وفي صحة باهية. اليوم شنو نفضوا الغبرة على ال cosinus وال sinus وال tangente اللي هي أهم واحدة. سهلين على الاخر، باش نوريكم des techniques وقمارات باهيين خاصة في ال cercle trigonométrique، OK؟ ويلا فيش تستنى، نجيب اي حاجة تحب تشربها ويلا نستنفع ونستمتع. OK، يلا نبداو مع بعضنا. حاجة سهلة على الاخر، ما فيها حتى شيء اصلا، نريفريشيو الذاكرة و juste بركة باش خاطر باش نستعملوهم، خاطر هذوما كلهم des réflexes من بعد تستعملهم في ال rapport وفي الحكايات هذوك نتاع ال similitude. OK، به اول حاجة يبدا عندنا مثلا triangle rectangle en A وتبدا عندك l'angle هذه. به هذه اسمها l'hypoténuse. OK، هذايا الوتر، معناتها الوتر هذا باش نستعملوه. معناتها ال cosinus ساهل ياسر، هو l'angle اللي باش تستعملو. انت ماكش تلوج مثلا على ال AC، تحب تلوج على AC وتحب تلوج على cosinus alpha هذا قديش. OK، هي شنو هي؟ ال adjacente، يعني الضلع المجاور على الوتر. OK، هي AB على BC، ساهل، ما فيها حتى شيء. C'est déjà هذه juste réfléchir، مانيش نرقد فيها معناتها برشا فيها. به، عندك sinus هي المقابلة على الوتر زاد كيف كيف. هذه شكون المقابلة نتاع l'angle هذه؟ الضلع المقابل هي AC على ال BC، donc هذيك سهلة على الاخر. ال tangente هي sinus de alpha على ال cosinus تاع الفا. نحيوك ال BC من هنا ومن هنا، تعرفوها هذه الحكايه، donc تطلع تقعد لك AC على ال AB. OK، اول حاجة حبك تركز عليها باش خاطر تنجم تجيك في l'exercice، كي مثلا باش تطلع على ال rapport تاع similitude هذه، على سيد راك ممكن قريت ولا خديت فكرة على ال similitude. اول حاجة تخمم فيها tangente، ما تخمم ليش cosinus sinus من الاول. لا، ساعات راهو تخمم في cosinus وال sinus من الاول وما تمشي لكش حتى واحدة فيهم، مخك ينسى tangente. والله صارت لي خاطر الفازة هذه، ذيك علاش انا حبيت نوصيكم عليه. Donc خمم في ال tangente الاولى، ما خدفتش tangente امشي cosinus و sinus. Sinon راك كان باش تخمم cosinus و sinus تنسى tangente، راسك تمشي ل méthode اخرى وما تمشي لكش، توحل فيها، تتصور توحل في اول question. Donc حط لي tangente الاولى، فكر فيها اول réflexe، ومن بعد امشي sinus cosinus وعادي، فما حتى مشكل. OK، به توا نمشيو لل cercle trigonométrique. Juste عندي قماره هكا خفيفة باش هكا ما تقعدش تمشي ال calculatrice وتحفظ وتقتل روحك، باش نوريكم قماره سهلة انا كنت نستعمل فيها ساعة على الاخر. باهي، حابين نقول لكم اللي في l'exercice الاغلبية يستعملوا l'angle هذوما، هاك الشطر الاولاني هذا هكا بالطبيعة pi sur 6، pi sur 4، pi sur 3، pi sur 2، 2 pi sur 3، 3 pi sur 4 كان طارت، 5 pi sur 6. هذوما قليل في يستعملوها، مش معناتها ما يستعملوهاش. انا باش نوريكم كيفاش تقمروها ساعة على الاخر. اول حاجة تشد هذوما نتاع الربوع الاولاني، الربوع الاولاني هذا اللي هو فيه cosinus اللي هو في l'axe هذايا نتاع des x، وهذا لو sinus من الفوق اللي هي تمشي هكا. به، pi sur 6 وال pi sur 4 وال pi sur. اول حاجة قماره الاولانية pi sur 4 سهلة على الاخر، racine de 2 sur 3، racine de 2 sur 2 ظاهره على الاخر، سهله. Cosinus و sinus كيف كيف، مريقل هذيا، شدها في مخك. به، نعرف كون انتم شايدين، اما ما يصيرش، ركزوا معايا في pi sur 6 اللي هي حتى بالمخ ساعات تتخلوض خاطر هما عكس بعضهم. Pi sur 6 عندها cosinus نتاعها racine 3 sur 2، والاخرى un demi، وال sinus نتاعها العكس زاد، الاخرى un demi والاخرى racine 3. ساعات تشكشك، ساعات تبدا ماكش مركز في l'exercice تغلط تحط الاخرى هذه، تصير الغلط برشا على الاخر. Donc باش نوريك قماره تولي ما عادش تنساها وتولي تك تك تجيك الفكرة وما عادش تحفظها، مش تحفظها ذي racine 3 نقعد شيء كان وتراسي ماشي نضيع في وقتي في ال calculatrice. لا، direct واحد des matheux، donc نخمم عندي مخي نعرف كيفاش نفكر به. OK، به، هاي كيفاش هذايا القماره سهلة برشا. Pi sur 6، احنا باش نقمروا ال pi sur 4 وال pi sur 6 وال pi sur 3، الاخرين ساهلين، الاخرين باش يجيو بطبيعتهم. OK، به، pi sur 6 شنو؟ Donc pi sur 6 مش لهنا هي، باش نوصل لها انا، باش نوصل لها نمشي برشا هكا، نمشي برشا لهنا في l'axe des x، donc في ال cosinus نمشي برشا ونطلع شوي، نطلع دوب ليش معناتها شوي. به، البرشا هذيك اطول حاجة في ال cosinus شنو في ال cercle trigonométrique؟ معناتها بال les angles remarquables نحكي لكم، مش حاجة اخرى. اطول حاجة هي racine 3 sur 2 في ال cosinus، وكيف كيف في ال sinus اكبر حاجة لهنا racine 3 sur 2، صحيح ولا لا؟ كي يقول لك نمشي برشا معناتها راهو مشيت برشا، donc اطول حاجة racine 3 sur 2، صحيح ولا لا؟ Donc cosinus لهنا تولي racine 3 sur 2. نطلع شوي، نطلع شوي، ما طلعتش برشا، معناتها هكا ديما قيد في مخك ال cercle trigonométrique. Pi sur 6 نمشي شوي هكا وبعديك نمشي برشا ونطلع شوي. Sinus اقل حاجه، اقل حاجة شنو؟ Un demi بالطبيعه، مش zéro، نحكيك اختنا من zéro، نحكيك على اقل واحدة في ال différent de zéro، معناتها un demi، racine de 2 sur 2 و racine 3 sur 2، اقل واحدة هي un demi. Donc في sinus اقل حاجة un demi، donc نحط شنو هو sinus de pi sur 6؟ Un demi. كام العكس الاخرى. اجي جربوها في ال piste 3، نمشي شوي ونطلع برشا، العكس معناتها، نمشي شوي، هي piste 3 هكا طالعه لفوق، donc نمشي شوي ونطلع برشا. نمشي شوي قداش؟ معناتها cosinus بتاعي un demi. مريقل؟ معناتها cosinus نتاع pi sur 3 قداش؟ un demi. وال sinus نتاع pi sur 3 نطلع برشا، donc اكثر حاجه في ال sinus différent zéro. مريقل؟ Donc racine de 3 sur 2. OK، هذيك هي، il suffit شديت هذيا شو اسمها هاي 2 pi sur 3، هي presque هي ال pi sur 3 اما juste العكس. Donc تقعد هي بيدها ال sinus puisque هي الفوق وال cosinus تقلب moins. هاكا حطيت لك moins لهنا، ما نقعدش نكتب لك moins un demi و moins racine 3، donc تقلب juste ال moins. كيف كيف racine 3 sur 3 pi sur 4، كيف كيف معناتها هي pi sur 4، juste بركه نبدل لها ال cosinus نتاعها puisque مشي moins ولي moins racine 3 sur 2 moins racine de 2 sur 2. كيف كيف 5 pi sur 6. Il suffit شديت هذوما الفازات، شد لي هذه فازه، شديتهم الكل عندي هكا هاو، والاخرين moins 5 pi sur 6 هما العكس نتاع هذه، donc هذوما moins moins تولي زوز موانات معناتها في ال sinus وال cosinus. نفس مثلا pi sur 4 هذا، نحب نولي نمشي لك ال moins 3 pi sur 4. اش عندي؟ مش عندي هذيا racine 3 racine de 2 sur 2 ال cosinus تاعها، وال sinus racine 3 racine de 2 sur 2. Donc نمشي توا racine 3 لهنا moins 3 pi، donc moins و moins نزيدها moins moins وكا نمشي على روحي. Donc تشد ال cercle في مخك، ترسمها في مخك وتمشي شوي وتطلع برشا وقمارات هذوكم ما فيها شيء. ان شاء الله فهمتوها، حاولوا عاودوها كما فهمتوهاش. هذيك قماره، sinon كان بالرسمي فهمتيش الفازة ميساج عادي جدا، اما هي سهله على الاخر، فيها شيء. هذه juste القماره. لتوا انا هاني عندي عامين من اللي عديت الباك، مانيش نقرا في ال maths، مانيش نقرا في ال géométrie، مانيش محضرها، اما ال cercle توا في مخي ونعرف كيفاش نمشي. مشيت شوي، مشيت هكا، اقسم بالله هذه هي الحكايه اللي نعمل فيها. OK، ان شاء الله يكونوا استنفعتوا واستمتعتوا بها. لهنا يكون لكم الفيديو بتاعنا. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. وصلوني توا فيديو. سلام. وبث الدعاء الخفي الصريح.